الله أكبر، الله أكبر. لواء مهام خاصة تابع لجمع صقور الغابة يقوم باستهداف دبابي على حاجز حاكورة 18/8/2015. يلا يلا يلا، جاهز أنا. شفتها؟ يلا روح، اتكل على الله، روح. الله أكبر، الله أكبر. لواء المهام الخاصة تابع لجمع صقور الغابة يقوم باستهداف دبابي على حاجز حاكورة 18/8/2015. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. دمرت. خليك على الصورة. الله أكبر، الله أكبر، الله الله أكبر، الله أكبر والعزة لله. دمرت. هلا عم تصير بالناس بالك عم تدخين. الله أكبر، عم تدخين، عم تدخين بلا بجوار. الله أكبر، الله أكبر. ليك مثبت الكاميرا عليها يا أبو عمر، ما بدها شيء. الله أكبر، الله أكبر. تدمير دبابي من قبل لواء المهام الخاصة تابع تجمع صقور الغاب على حاجز الحاكورة بصاروخ تاو 18/8/2015. الله أكبر والعزة لله. ليك دبابي شمال الجسر 100 متر، ليك عم بتدخل، رح تفقع على النار شغالة فيها يا عمر. فتحي عم تفقع، عم تفقع، عم تفقع، عم تفقع. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. يا عمر، يا عمر بالكرسي، يا عمر، يا عمر، عمر، يا عمر، يا عمر، يا عمر. ليك الدبابة شمال الجسر 100 متر، الناس شغالين فيها، شايفها؟ الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. لواء المهام الخاصة تدمير دبابي على حاجز الحاكورة بصاروخ تاو 18/8/2015. الله أكبر. قطع الدرب، ها؟ قطع الدرب خالص، ما بقى حدا يسجل اطلاق. سمعانك، سمعانك. لا انا سكرت داناتي بس على الوهج ما تحركت، بس اشو تغيرت الكاميرا، تغيرت الرؤية تبعتها مثل ما صارت هذه. ضلت عليها؟ ضلت عليها، لا ما حركت انا الكاميرا. ليك الفان، فان. المهم عاد مشيت. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، يا الله، الله أكبر.